Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Comment faire plusieurs sandwichs avec une seule pâte. Donc pour cela, il nous faudra des carottes avec des poivrons, des champignons, des oignons, comme vous le voyez. Et pour la sauce, on a mis du sel, de l'huile et du basilic. Il nous faudra des escalopes, les mêmes ingrédients qui est le basilic, le sel et l'huile. Il nous faudra des sardines, le fromage hamburger, de la salade coupée en morceaux, des tomates, du basilic, de la farine extra fine pour saupoudrer notre pâte qui est juste là. La pâte, si vous voulez la recette, elle sera en barre d'infos, mes loulous. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نهاركم مبارك سعيد. يدخل عليكم بالصحة والسلامة والتيسير. دونك اليوم إن شاء الله غنديروا واحد السندويتشات خفاف ظراف وبالزربة كيتصاوبوا بإذن الله سبحانه وتعالى. دونك غادي نحتاجوا لواحد لاباط، ها هي اللي ديجا صوبناها الصباح وهي خامرة، وحنا راه إلا بغيتوها راه شوفوا لو ليان تحت الفيديو إن شاء الله راه غتلقاوها. دونك غنحتاجوا لا سمول باش نسوبودريو لاباط ديالنا. دونك في التشرميله غادي نحتاجو شويه ديال الخيزو، شويه ديال البصله والفلفله حمراء وشويه ديال لي شامبينيون. هادشي كامل شديتو حكيتو مزيان، والبصله والفلفله قطعتهم صغار، درت معاهم شويه ديال زيت العود وشويه ديال الملحه وشويه ديال البازيليك. دونك شرملناهم مزيان حتى نشفوا من الماء وحطيناهم هنا فاش طابوا. دونك بالنسبه لي زيسكالوب قطعناهم شويه طوال بحال هكا بحال الكباب، ودرنا معاهم شويه ديال زيت العود البازيليك وشويه ديال الثومه والمليحه. وغادي نحتاجو شويه تاع الفيلي تاع الساردين والهمبرغر، هذا الفرماج ديال الهمبرغر، شويه ديال لاصالاد ولا الطوماط مقطعه بحال هكا. لي طوماط كنقطعوها على جوج ومن بعد نقطعوها هادي من غونديل هكا. على بركه الله نبداو بلاباط ديالنا هي الاولى. دونك على بركه الله لاباط دونك غادي نديرو واحد جوج همبرغر، غنديرو فيهم 120 غرام، يعني 120 غرام في الوحده باذن الله سبحانه وتعالى. هادو الاولين ساندويتشات الاولين. Donc là, on a saupoudré notre pâte de farine extra fine. Et donc là, on va commencer avec deux hamburgers qui est de 120 grammes. Voilà. Et là, on va les bouler correctement. Voilà. دونك هادو دو همبرغر ياك. دونك من بعد نديرو دي ساندويتش ديال 60 غرام صغيورين كيجيو زوينين في الفطور. Donc là, on va faire deux sandwichs basiques qui fait 60 grammes. Voilà. Voilà, bien. 60 grammes. 60 غرام. نزيدو شي وحيدات اخرين ها هما مزيانين. دونك نديرو 4 سلمة. Donc là, pour résumer, on a deux hamburgers et 4 sandwichs basiques. دونك هادو لي ميني ساندويتش صغيورين طافقين دابا وسلمى. طافقين مزيان. دونك هادو نديرهم بحال الشكل تاع المسمن، ولي غنطيبوهم في المقله. غادي نطيبوهم حنا ان شاء الله في الفران، مسمن معمر مي طيب في الفران. داكور. نديرو لهم طومه تقريبا واحد 80 غرام برك 80 غرام. فوالا نقصو منها شويه هادي. فوالا. Cette recette est très facile à réaliser chez vous. Si en cas de problème vous êtes stressé, vous savez pas quoi faire ou vous voulez aller au boulot et vous savez pas quoi faire, cette recette est spécialement pour ça.
يقدروا يصوبوهم يديروهم كاع في كونجيلاتور، ها يجيو يسخنوا صافي. صافي سلمى دابا تفاهمنا. وي بابا. صافي لاباط هي موجوده. دونك هاد لاباط اللي صوبنا سلمى درنا فيها 500 غرام دو لا فارين، نص كيلو. درنا فيها 500 غرام تاع الدقيق. هاد لاباط اللي كتشوفوا دابا اللي خرجنا منهم هادشي 500 grammes, ça sortit quand même beaucoup. الحمد لله. عندي راه خرجت لك 10. Ouais. 500 غرام يتا دوني 10 يعني غتخرجي فيهم 10 ساندويتش ديفيرون، يعني كل واحد غيكون في شكل ان شاء الله الرحمن الرحيم. وديرهم في الفطور، ديرهم للخدمه، ديرهم للخريجات كما عجبك، خدامين لجميع الاستعمالات. يلا نخليهم يتسرحوا 5 دقائق ونبداو فيهم باذن الله سبحانه وتعالى. دونك الحمد لله بعد ما ارتاحت لاباط ديالنا نبداو بلي همبرغر هما الاولين. دونك نديرهم هنا، شربوا لنا واحد شي ديال السميده باش ما تلصقش، من بعد نقرصوهم 5 عادي كأي خبز، غير ما نورقوش بزاف. دونك نقرصوهم مزيان على شكل دائري. فوالا كما وصيناكم دائما ما نقرصوش بزاف، ديما نخليو واحد ليبيسور تاع 1 سنتيمتر باش لما تخمر تجينا الهمبرغر كبيره ان شاء الله الرحمن الرحيم. ندوزو الهمبرغر الثانيه كما قلنا، داز السميد هنا حتى نفس الطريقه، ما نوركوش بزاف، نساعدو معاه ديليكاتمون على شكل دائري. بارك. انا نورمالمون كنديرهم في واحد المول دائريه، مي اليوم درت على قبل الناس اللي ما عندهمش باش يشوفوا طريقه سهله، طريقه جديده. ماشي ضروري تكون عندك المول باش تصاوب نتا همبرغر. دونك بالنسبه لي دو همبرغر الحمد لله فيني. دابا غندوزو لي ميني باغيت. قلنا شحال درنا فيهم؟ 60 grammes. 60 غرام. ها هما 4. نبداو بالاول دائما نفس الطريقه. دونك لي ميني باغيت ديالنا كما العاده كنسرحوها، نقطعوهم مزيان، نجيبو هاد الجهه هنا، الطرف الثاني تا هو نطلعوه فوق الثاني، فوق الاول بحال هكا هاد الشكل هذا، ونبداو غادي وكنسدو. هاد الصبع كيجمع بحال هكا وهذا كيسد، هذا كيجمع وهذا كيسد بهاد الطريقه. دونك وفي الاخر كنجمع بلا بوم ديال لا مان ديالي صافي، ما بقى لينا الا نريدريسيها. فوالا دونك هذا هو الشكل تاع الميني باغيت ديالنا كما شفتوا. نحطوها حتى يتخمر. ما نساوش كما قلنا ديك النهار دائما لا سودير تكون لتحت، لا سودير تكون لتحت، كنأكد عليها لحقاش مهمه. دونك بقات لينا هاد الوحيده في لي ميني باغيت، نعاودوها بطريقه شويه كمسا. نشد هاد الطرف الثاني وراك على هاك، نجبد شي شويه، من بعد غادي كنلوي وكنجمع. ومن بعد نسد لا سودير ديالي، نرولي بيديا بجوج بطريقه مخالفه كمسا باش ندير هاد لي بوينت هادو صافي. نركز على لاكلي تكون تحت، دورها وهذا حطها. دونك الشكل النهائي كيكون بحال هكا تقريبا. هادو لي ميني باغيت، هادو لي ميني باغيت ولي همبرغر. دونك بقاو لينا دابا 4 ديال المسمن اللي غادي ندخلوه للفران ان شاء الله. حنا غنعمروه دابا، ومن بعد ما غيطيبوا هادو ان شاء الله هاد لي ساندويتش ولا همبرغر عاد غادي نعمروهم حتى هما باذن الله سبحانه وتعالى. تابعونا. Donc là, on va s'occuper de nos semaines remplies. Donc pour cela, il nous faudra de l'huile et du beurre. Voilà. Donc في الأول غنديرو شوية ديال الزيت. Donc en premier, on va huiler notre plaque, notre plateau. بعد شوية ديال الزيت، شوية ديال الزبدة حتى هي. فهمتي سلمى؟ Oui, papa.
نشدو لاباط ديالنا. فوالا نحاول هاد الوسط ما نخليه شي شويه. صافي انا سما وي نخلي شويه غليظ باش ما تشرب لاباط لما نعمرها. من بعد نشد فوالا عطينا هنا فوالا. من بعد عمرنا شرميله هنا في هاد لابول هادي ونحطوها الوسط. فوالا على هاد الشكل هذا. ومن بعد باذن الله سبحانه وتعالى نختاروا حنا واش بغينا نديرو فيها شويه ديال الدجاج ولا نديرو الحوت ولا نديرو السومون ولا اللي عجبنا. المهم انا اليوم غادي ندير شويه وحده بالدجاج، ها هو لي زيسكالوب اللي شربنا قبيله، وحده غنديروها ان شاء الله بالحوت ديالنا. من بعد نزيدو الفرomاج ان شاء الله الرحيم. نحط شويه ديال بازيليك، شويه ديال البازيليك فوالا. ومن بعد غنديرو لها الطريقه بحال ديال الطاكوس، فهمت؟ نشدو هاد الجهه هي الاولى، من بعد نلوحو على الجهه الثانيه هكا، نشدو هاد الجويه فوالا على هاد الشكل هذا. حنا عمرنا لا ما نورقو عليهم. بسم الله فوالا. من بعد غتولي على هاد الشكل هكا كما كتشوفوا. غادي نحطوها في الطاوه ومن بعد ندخلهم كاملين ان شاء الله بالفران على درجه الحراره 200. دونك نعاودو واحده اخرى ان شاء الله. نديرو الزيت ونسيو شويه الزبده، حيت الزبده هي اللي كتخليها تجي لذيذه ورطبه مزيان. نشدو لاباط ديالنا، الجهه اللي فيها لاكلي ديما تكون الفوق فوالا. كاينين الناس تعز عليهم يديروا المسمن بحال هكا ويلوحوا عليه شويه ديال لاصومون المسترفين. بارك عليها ما نخليوهاش باش باسكو عامره بلي كغا، الا ورقت عليها بزاف من بعد غادي تولي متقبه. دونك من الاحسن نخليها شي شويه دايره. بارك عليها. نعاود نعمرها مزيان كما شفتوها هي معمرها في الوسط فوالا. ومن بعد ان شاء الله ندير عليها شويه ديال الحوت اللي هما لي ساردين ولا الطون ولا السومون، كل واحد يدير داكشي اللي كيعجبو. غنزيدو واحد شويه ديال الفرماج. عطينا سلمى الفرماج الله يرضي عليك هديه عامرين زيت. شكرا شكرا حواشي. هانتي. ومن بعد درنا لها بحق سلمى صافي. وي هذا واحد شويه ديال الريحان. الريحان عزيز عليا بزاف هنا لانه في الطياب كيجي ما شاء الله منظف للذات، مطهر مخير. دونك كنلويو هاد البلاصه ونوركو عليها نفس الطريقه الجهه الاخرى. نجيب هاد الجهه تاهي تبارك الله كما راه عارفين حنا كنعاودو نزيدو بان لينا شي جهه تقبات ماشي قلت نجبد هاد لاباط ديالي هنا ونسدها مزيان فوالا فوالا. هكا نتابعوا العمليه الى الاخر ان شاء الله. دونك لا
On a laissé reposer nos semaines remplies. Donc là, on va leur faire la dorure avec l'œuf. Puis quand on a fini de faire la dorure, on va les rentrer dans le four pendant 15 minutes. Après 15 minutes, on va rajouter la béchamel et le fromage râpé par-dessus. Et on va les remettre au four jusqu'à on voit que la béchamel et le fromage râpé a bien tenu sur notre pâte. Voilà. كما قلت لكم سلمى الحمد لله المسمن ديالنا اللي عامره هو وجد. احنا درنا ليه دهنا بالبيض ندخلوه الفران واحد 15 دقيقه كيما يبان لينا شد راسو مزيان. نخرجوه نديروا ليه شويه ديال الفرماج رابي ونديروا ليه شويه ديال البيشاميل ونعاودوا ندخلوه الفران كيما يبان لينا الفرماج تحمر مزيان نخرجوه صافي. Température à 210 degrés. Puis on a mis le ventilateur. On n'a pas mis de ventilateur, on a mis juste en haut et en bas, sans ventilateur. Température stable. Oui, comme il a dit mon papa, c'est une température stable. Puis on va mettre 15 minutes. Voilà, tout à fait. Nous avons 20 minutes, لحقاش قلت لكم سمك 15 minutes. Après on le sort, on met la dorure, plus on met le fromage, plus le béchamel. دونك نشعلوا الفران ديالنا نخليوه يسخن على 210 درجه. ما غنديروش الفونتيلاتور. درنا الفران يسخن تكون الحراره ستابل يعني من الفوق ومن التحت وما تكونش الفونتيلاتور. هنا درت 20 دقيقه اللي غنقسمها على جوج. 15 دقيقه تيتحمر ليا مزيان نخرجو ندير شويه البيشاميل وشويه ديال الفرماج ونعاود نرجعو واحد 5 دقائق بين ما يذوب الفرماج عاد نخرجو. هاكا غتكون كملت لينا ان شاء الله 20 دقيقه. الا حسينا بالطياب راه باقي ناقص نزيدوه ماشي مشكل لحقاش الفران ديال الناس ماشي بحال. وشكرا. 15 مينوت بعد 15 دقيقه كما كتشوفوا هما تحمروا مزيان شويه. خرجوهم. ها دير لهم واحد شويه ديال البشاميل. بركة. صافي دابا نرجعوهم للفران كما نشوفوا الفرماج ديالنا بدا كيذوب وبدا كيحمر شي شويه. الله يجعل البركه باسكو طايب ديجا. يلا من بعد 5 دقائق نرجعوا ان شاء الله نشوفوا كيفاش دايره قادي. On se retrouvera après les 5 minutes. دونك سلمى بركه عليهم الحمد لله. كما كتشوفوا نقلبوها من التحت واش طايبين من تحت وصلنا نشوفوهم باذن الله. فوالا طايبه الحمد لله محمرين بارك عليهم. فرماج هو داب وما تحركش الحمد لله. شفتوا هانتوما. يلا سلامة نديرو لهم لا دوغور لي همبرغر. صافي مزيان هما خامرين ما شاء الله داكشي الرفيع. Donc là, on a fait la dorure pour nos hamburgers et nos sandwichs juste à côté. Voilà. صافي ندخلهم دابا ما نساوش نديرو لهم واحد شويه ديال العكنه الفوق. Pour donner une décoration, mais les grains et donner du goût. Voilà. Comme vous le voyez, la pâte, elle contient des mini grains et c'est très joli. صافي ندخلهم الفران 20 مينوت. ندخلهم الفران سلمى au milieu 20 minutes. Donc là, on va les laisser exactement cuire pendant 20 minutes et après 20 minutes, on se retrouvera. Donc voilà, nos hamburgers et nos mini baguettes sont prêts. Donc là, juste là, on va passer à la garniture de nos sandwichs et de nos hamburgers. Voilà. Donc الحمد لله الخبيزات ديالنا هما طابوا ما شاء الله تبارك الله كما كتشوفوا. قرب يا سلمى. هادو لي همبرغر هادو لي ميني باغيت الحمد لله. دونك هنا زدنا شويه لو بلون دو بولي 100%
صافي وزدنا واحد الفرomاج رابيشي شويه. دونك نبداو على بركه الله. دونك في الاول غنشدو الهامبرغر ديالنا، بسم الله. كما كتشوفوا هانتم ما شاء الله تبارك الله، الزراعه والحبه السوداء كلشي موجود. دونك نبداو بالزبده هي الاولى، شويه ديال الزبده، راه رطب ما شاء الله. هانتوما غير باش تشوفوا رطاب ما شاء الله، راه ما نعاود لكمش، تجربوه وردوا عليا الخبر ان شاء الله. دونك من بعد نديرو شويه ديال لاصالاد اللي هي الخس، نزيدو عليها واحد شويه ديال هذيك الشرميله اللي درنا قبيله، كما كتشوفوا. ومن بعد نحطو عليها هذاك الدجاج اللي شحرنا قبيله، فوالا. والهامبرغر ديالنا ديال الدجاج بالتشرميله ها هي موجوده ما شاء الله تبارك الله. وما نساوش نزيدو واحد شويه ديال المطيشات من هنا، فوالا. طونسنا فوالا. الهامبرغر ديالنا هي الاولى موجوده، ندوزو للهامبرغر الثانيه ان شاء الله. دونك الهامبرغر الثاني ان شاء الله نفس الطريقه، نرطبوها بشويه تاع الزبده، فوالا. كتجي لوغو زوين، باذن الله. من بعد ان شاء الله نشدو الجامون ديالنا، نخرجو النص ديالو على برا، درنا غير النص. هانتوما كما كتشوفوا حطينا النص والنص الاخر على برا بحال هكا، فوالا. نشدو لا سالاد، فوالا. يعني راه هادو اقتراحات كنعطيهم حنا الحمد لله. من بعد نتوما تبارك الله راه غادي تزيدوا من عندكم باذن الله سبحانه وتعالى. دونك ما نساوش نزيد ديال الفرماج عليها من الفوق، فوالا. كل واحد يبدع كما بغا ويدير اللي تشهى مزيان. ما نساوش واحد المطيشات، فوالا. هما دو. نعاود نسد الجامبو ديالي مزيان، فوالا كوم سا. فوالا. دابا لي ميني باغيت ان شاء الله. دونك هنا كما العاده نرطبو بواحد شويه تاع الزبده، فوالا. الله يجعل البركه. شويه تاع لاصالاد، شويه ديال لاصالاد هنا، فوالا. Donc là, on est en train de faire nos sandwichs en forme de baguette. فوالا. نديرو الهوت دوغ ديالنا، زدناه هذا في الاخر، زدناه ما عندنا، غير كنوع عليكم باش تعرفوا ولا تقدروا تبدعوا كما بغيتوا. نزيدو الفرomاج هو الاول بلا تسمى، فوالا. واحد شويه ديال الفرomاج، وما نساوش لي طوماط، فوالا. والساندويتش ديالنا ها هو موجود الحمد لله. فوالا ما شاء الله تبارك الله، فوالا. دونك نزيدو ماركه اخرى مخلطه، نديروها ميكس، نديرو هذا
الزبدة. فوالا نفس الطريقة نعمرو بلي صالاد ديالنا اللي عجبتنا. الحمد لله كومسا كما قالت سلمى نديرو ميكس. شوية تاع الدجاج. Cette recette est très facile à réaliser chez vous et très gourmande. فوالا ونزيدو مع واحد الهوت دوغ من الداخل. وما نساش لي بتيت طوماط. فوالا نمشي شويه. فوالا صايي. ومن بعد نزيدو عليه شويه ديال كيتشوب مايونيز، كل واحد يدير اللي بغا. ومن بعد الساندويتش ديالنا ها ما شاء الله تبارك الله. سي بون سلمى؟ Oui, c'est bon papa. دونك الاخر نديرو ليه الفرون شويه الزبده. ديالو صالاد كومسا الحمد لله. شويه ديال لي ساردين. فوالا ومن بعد Donc là, on va rajouter le fromage carré, t'as les hamburgers. ندير شويه ديال الفرماج. صاي الساندويتش ديالنا ها هو موجود ما شاء الله تبارك الله. يلا نحط. Voilà nos sandwichs de plusieurs formes. Donc là, on a les sandwichs en forme de baguette. Le premier, c'est le sandwich aux sardines. Le deuxième, c'est le sandwich au mixte. Et le troisième, c'est le sandwich au saucisson dog-dog. Là, au milieu, c'est nos semaines remplies avec les légumes et les champignons. Juste à côté, on a les hamburgers avec le blanc de poulet. Voilà. Et juste à côté, et les escalopes. Et juste là, on a les escalopes avec les légumes. Donc, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker, commenter, partager. Ça nous fait toujours plaisir et de vous abonner. Et si vous voulez d'autres recettes, n'hésitez pas à nous le dire en commentaire. D'accord. شكرا سلمى. دونك كما شفتوا ها الساندويتشات ما شاء الله تبارك الله هما كملناهم من عجينه وحده. خرجنا بليزيور فورم بزاف تاع الانواع من الساندويتشات اللي جاو ساهلين وبنان في الفطور ولا في الخدمه ولا في لي سورتي كما عجبكم الحال. دونك هنا في الساندويتش الاول درنا واحد الساندويتش ديال لي ساردين مع الفرomاج ديال شادار وشويه ديال الطوماط والخس. هنا درنا هاد الساندويتش ميكس ما بين الهوت دوغ ولي زيسكالوب. وهنا درنا الهوت دوغ بوحدو. والوسط راحنا عمرناه بالمسمن قاديناه وعمرناه بالخضره والفرomاج والبيشاميل وزدنا عليه الفوق من هنا البازيليك. وحداه درنا ليه همبرغر. الهمبرغر الاولى درنا بلو بلون ديال البولي مع شويه ديال الزبده وشويه ديال الخس وشويه ديال الطوماط. دونك لي صوص كل واحد يدير اللي بغا. انا عز عليه يكونوا نورمال. اللي بغا يدير الكيتشوب يدير، مايونيز يدير، كل واحد يدير اللي بغا. دونك في الهمبرغر الثانيه الحمد لله درناهم بلي زيسكالوب. لي زيسكالوب مشحرين الحمد لله على حقهم طريقهم مع شويه ديال الخضره اللي عمرنا بها المسمن وشويه ديال لي طوماط وشويه ديال الخس وشويه الزبده. دونك شكرا على المتابعه ونسال الله سبحانه وتعالى هادشي يعجبكم مزيان وتجربوه في ديوركم وفطور شهي ورمضان مبارك سعيد. واستودعكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله.